صباح النور الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم مره اخرى على القناه. الا كانت هذه اول مره اشتركي في القناه وفعلي الجرس باش توصلي دائما بالفيديوهات ديالي. كذلك كنرحب بالقديمات، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على لي لايك، شكرا على التعاليق ديالكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد عباره عن فلوغ. غادي نبارطاجي معكم لا جورني ديالي. غادي نبداها برونديفو عندي في الصباح مع كاب امبلوا او ميم طون مع بول امبلوا باش نشوف هكا شي خدمه او لا فورماسيون. وكذلك غادي نتقدى اليوم النهار كبير ديال التقديه الزوج ديالي ما كيكونش خدام، فغادي نبارطاجي معكم كل شيء. بقاو معايا. كوكو بنات، المهم انا يلا خرجت من بول امبلوا، كان عندي رونديفو مع بول امبلوا وكاب امبلوا او ميم طون، لحقاش ما بقيتش مسجله في كاب امبلوا. كاب امبلوا هو بحال بول امبلوا ولكن خاص باللي الناس اللي عندهم اون ريكونيسونس طرافايون هانديكابي او اللي عندهم ان هانديكاب كيكون سويفي، يعني حسن الا كانت شي خدمه ولا هذيك يشوفوا لك شي حاجه ادابتي على حساب لا فورماسيون لي زيد اللي كاينين. يعني الا عندكم اون ريكونيسونس دو طرافايور هانديكابي بحالي ولا اون عندكم ان هانديكاب، من الاحسن تكونوا سويفي باغ كاب امبلوا اولا بجوج. انا متبعه معاهم، يعني مسجله معاهم بجوج دابا. دونك كان عندي رونديفو هذا الصباح هذا باش نشوف شنو باغيه ندير البروجي ديالي وهذا على حساب الخدمه. وصافي دابا غادي نمشي نغوتيري واحد لو كولي. كنت شريت واحد لو برودوي من فينتد، من لابليكاسيون فينتد. شريت واحد لو بارفان غادي نوري لكم من بعد، على الله يصدق زوين. وغادي نمشيو نفطروا ان شاء الله. وشنو اخر؟ عندي لي كورس اليوم، عندي بزاف ديال الحوايج اليوم البنات، راجلي ما خدامش دونك قلنا نحيدوا علينا داكشي كامل، الروينه ديال التقديه وهذا. فان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم لا جورني ديالنا. بقاو معايا ونتلاقاو من بعد. فات غادي ناخذ ان كولي من البوان غولي وغادي نرد هذا. كنت كومونديت واحد لاغوب وجاتني كبيره بزاف، غادي نرجعها وغادي ناخذ موديل كومونديت اون فيت كوم موديل واحد اخر. سينو بغيت نقول لكم راه خديت لا كارت اونفان بيس ديدونتيتي ديالي، خرجت لي هذه مده ولكن عاد جبتها مؤخرا. كل مره كنقول غنمشي نجيبها نمشي نجيبها، مي الباسبور ما درتش الدوموند في نفس الوقت. حتى هو باقي ما خرج ليا، مي لا كارت صافي راها عندي دابا. سي با ما عرفتش الكاميرا مالها. دابا غادي نفطرو فطور عادي، شوكولا قهوه والعصير بريسي، جو دورانج بريسي و لي بتي بان و بتي بان و شوكولا و لي كواس. المهم غادي نفطرو ونكملو من بعد. بنات، المهم بالنسبه لوكلير كما قلت لكم انا خرجت بزاف د الحوايج، سورتو جيت على ود لا ليسيف ما لقيتش شي بروموسيون اللي عجبتني. خديت هذا بيرسيل، خديت شويه ديال الخضره عندهم طريه، خديت هنا هاد مطيشه، خديت العنب، قريعه، خيزو، وهنايا خديت فلفله الوان. هنا خديت الترونش ديال بان كومبلي. انا خديت البانزاني، كتعجبني هكا كنكون بوحديتي مع لي بات. هذه اون توب، هذه فيها البصله و الثومه ديجا واجده، يعني كتاكلوها بارده ولا كتسخنوها مع لي بات. هنا خديت الزبده. هنا خديت هادو ديال مطيشه الصغيورين، هادو سي بلوس براتيك بور موا لان الكبيره لا فتحتها وما استعملتهاش دغيا كتخسر. هنايا خديت الكونسونطري ديال الحليب. هنا اجاكس كان واحد اشتي وواحد غراتوي اوفر زوينه، مبقاش عندي البرودوي باش كنغسل الارض وانا كيعجبني اجاكس، مبغاش يوقف. وهنا خديت الصباغه لشعري البنات، شعري محتاج الصباغه، ملي كيبقى يوقف ليا كنعرفوا الصباغه كترطب لي شعري البنات. خديت نوار بلوتي، هادو بجوج لوريال دايرينهم ب4 اورو، ما غالياش. المهم بالنسبه لي انا غنصايبها غير في الدار لحقاش ما كاينش فريمون هنا شي كوافور خاص بالنوع ديال الشعر، هكا الشعر فريزي ولا هكا ديال. هيا خديت شويه ديال الحوت، خديت الميغلون ولا دوغات، غير ليا انا راجلي ما تياكلش الحوت هكا طري. كنوريكم هاد لا زون كوميرسيال اللي غتفتح عندنا في شهر 9. جو بونس كي دي ماغازان كي سون ديجا اوفير.
غادي يفتحوا عندنا بزاف ديال لي ماغازان حتى ديال لا ديكوراسيون. On va faire le tour, voir l'autre côté. كاينه برومود، كاينه بابالوي، ميزون دو موند. انا باش نمشي لميزون دو موند خصني نمشي حتى لبوزونسون. كاينه انترسبور، كاينه ديكاتلون هاد الكوتي هذا. امير كيقول لي ديكاتلون، امير كيعجبو ديكاتلون. المهم ان شاء الله حتى هما غادي نبقى نصور لكم فيهم. راه كيما شفتوا راه زون كوميرسيال كبيره، يونا با مال دو ماغازان الصراحه. سي بيان. هاد لي بلاك دو كويسون 23 اورو 99 صراحه ما غاليينش، ديال سيلفر كريست دوبل بلاك دو كويسون. هذا بريس ارغوم 29 اورو، المهم 30 اورو داير. وكاين هذه اللي عجبتني اللي كتفوروا فيها الخضره من السابق، وكانت غير كسكسيه انا خصني بحكا، دايره 18 اورو 99. هذه البنات كويسور فابور، لي كويسور فابور 18 اورو 99 ديال سيلفر كريست. وكاينه هاد لي اشوار هادو ديال اللحم 39 و 99. شنو الفرق بين هاد الجوج؟ اشوار بيان. سي كوا لا ديفيرونس entre les deux? c'est la couleur. Hein? c'est la couleur. فيه نومبر اكسسوار انكلو، وهذا فيه اونبو بغوايور دو طوماط اللي كيطحن مطيشه اون كولي. هذه هي لا ديفيرونس. كاين هاد لي طاي ليغوم باش كتقطعوا خيزو مثلا هكا اون سبيرال ولا. وهذا ديال الخيار اون رونديل. كاين هذا ب5 اورو و 49، هذا اون بروموسيون. نيتوايور انترلونتير ديال السنان، طابي ايكوتوار ب2 اورو 99. كاين فيه اللوينات. وكاينه هاد الصاك ريفريجيرون هكا ديروا فيه الماكله الا كنتم مسافرين اولا اون بيكنيك. وكاين هادو دي مولا فور، وهذا دوزور 3 اورو 99. الصراحه راه ما غاليش، انا عندي صغار منه وشريته غلا عليه. هادو كيمشيو للفران، كيمشيو لافيسيل. وكاينين هادو لي بلاك بيتزا ولا ديال لي طارت. وهاد لي كوفير 5 اورو 99، وهادو 4 اورو 49. وهادو ما عرفتش قلت لكم الثمن 3 اورو 99. فيهم جوج البنات، لا هذا لا هذا، كلهم فيهم جوج. كوليكسيون هذه ديستريبيوتور دو بواسون بحال هذوك اللي كاينين في اكسيون، هما شويه صغار عليهم، اللي فيهم الغوبيني. هذه اللي كدار فوق الكويسون كوفر بلاك دو كويسون. وهادو سي دي بتيت كوبيل بواط دو كونسيرفاسيون. هادو اللي كطحن الربيع والثومه والخضره. نوريكم كيفاش دايره 6 اورو 99، يعني 7 اورو. اشواغ ميكانيك. التقديه ديال ليدل، المهم في لوكلير تقريبا 30 اورو، وليدل 80 اورو. البنات شوفوا 80 اورو شحال خديت من حاجه، وعاد راه خديت شويه ديال الخضره عاوتاني. دونك خديت هاد لي بوم نوازيت هادو، البان برغر فريش اللي كنطيب بها كما العاده، كريم اونتيير ماش. خديت هذا كيد اونتيير اللي خدا الكاشير دايرينو غير ب 90 سنتيم. هذا الكو بوف فروماج لي مونطال اوندي لا سالاد بابي. خديت غير وحده حيت باقي عندي. خديت هنا باتورتي لازاني. هذا الكوريوند كزبر ولا المعدنوس، المهم ما كنفرقش بيناتهم بالفرنسيه. اون غرين نيشون تورنوسول رجعوا كيجيبوه. المهم نورمالمون خديت جوج بليت هكا بيو كونجلي، هذه كدار في كونجيلاتور لو كاري لا كونكويوت. وخديت هذا ديال البرغر، فرماج ديال البرغر بلون دو فولاي، نواز ديال الحامض، بلون دو بولي في لا شاركوتري خديت جوج. هادو امير اللي خداهم، هادو بحال لي كورلي. الماء، العصير هذا ديال البنان، هذه بطاطا، هادو لي بنان،
هنايا غادي يبان لكم البيض، خديت الكبيره، وهنايا خديت لا كونفيتور اون بيو، خديت غير الصغيره لحقاش الكبيره دائما كتبقى حتى كتخسر. وهنايا طوماط سوريز، هذه عندهم زوينه ديال العبار، بقاو تاخذوها. الياغورت العاديين عندهم، وهادو هاد لي سناكس، هاد لي كراكرز ديال الفرomاج راجلي تيعجبوه. وهنايا خياره، الياغورت غريك اللي كندير به لاصوص. الا ما درتش المايونيز كنستعمل هذا، كيجي زوين مع الخضره ومع لي فريت، كندير فيه العطريه كيجي زوين، تقدروا تستعملوه كصوص. طون على صوص كاتالان دي ساندويتش شويه. وهنا صافي راه غيبان لكم بقى غير العصير، هذا ديال المونغ، وهذا ديال التفاح، وهادو سولفيتا، هادو تروبيكال دي بواسون نون غازوس الو دو سورس. غادي نجمع هادشي هذا، غادي نمشيو نتغداو ومن بعد غندخلو للدار، اولا غندخلو نحطو هادشي عاد نخرجو نتغداو، ما عرفتش. المهم وهنايا جينا نتغداو في برجر كينغ. واخا انا قطعت الماكله في هاد النوع ديال لي ريستورون من مده، مي راجلي بغى يتغدى. المهم تغدينا ودخلنا للدار لان كانت باقيه يلاه شي الوحده ميم با، عاد باش نعاود نخرجوا نكملوا التقضيه ديالنا. كوكو بنات، مهم حنا بالنسبه لهذا الفيديو لا غد ليه قلت لكم تغدينا ودخلنا بحالتنا مع ديك الوحده، ستفت هذيك داك الخضره ديالي والتقضيه ديالي انا وراجلي. مي راجلي كان شويه عيان، قال لي غندير اون بوز ونعاودوا نخرجوا باش نتقداو من عند الجزار. كانت عندي التقضيه في عند الجزار، وكنت غادي نمشي نجيب شي حاجه من ايفغوشي، و ميم طون كنت غادي نمشي لاكاف ولا سيكوريتي سوسيال باش نعطيهم لا بيس ديدونتيتي ديالي الجديده. هادشي كامل كنا غنديروه في لابريميدي، مي الصراحه دخلنا عيانين، غير جمعت داكشي في الكوزينه وقديت الخضره ديالي وداكشي، وكنحاول نقاد الدنيا باش ملي ندخل في العشيه تكون الدنيا عندي هي هذيك ماشي مرونه. درنا اون بوز البنات، وما نقول لكمش طحنا كوما. ديجا في الليل كنا نعسنا معطلين، وكان عندي الرونديفو مع 8 ونص، يعني فقت مع 7 الصباح، فكنا عيانين بجوج، طحنا كوما. ما كملناش الجورني ديالنا ديال التقديه. ان شاء الله اليوم غادي نخرج نكمل داكشي اللي باقي ليا، وغندير لكم يعني نكمل معكم على فيديو التقديه ديال الجزار، وغادي ندير لكم ان شاء الله جوله عند الجزار. فهنا بغيت غير نوريكم لو كولي اللي وصلني من فينتد. هاد لو بارفان شريته من فينتد من عند ماركه سميتها اد الزعفران، واحد السيد كيبيع الروائح هكا العربيه، وكيبيع بزاف لي برودوي ديال فيكتوريا سيكريت. فانا ما هذه اول تجربه ليا نشري هكا شي بارفان فيه العود من غير كنشري داك العود ديال ايف روشي اللي فريمون البنات اللي كتعجبهم الريحه ديال العود. فخديت هاد لو بارفان هادي من عند ارض الزعفران كما كتشوفوا، صيفطها لي هكا بهاد هاد لومبالاج ديالها. والبارفان سميتو طيف الحب. هو كان داير نورمالمون كيدير 35 اورو، وخديته ب 25 اورو، يعني الثمن ديالو زوين. وكنت كنقول يا ربي يخرج زوين. وانا جربته غير هكا ملي كنا في الطوموبيله البنات، الصراحه فيه الريحه زوينه، ولكن خاص تكونوا فريمون كتعجبكم الريحه ديال العود مخلطه مع لافاني. لومبالاج ديالو داير بحال هكا سامبل. وإلا كتبتو طيف الحب في يوتيوب غادي تلقاو بزاف ديال اليوتيوبرز اجنبيات هضروا على هذا البارفان هذا. كانت واحد اليوتيوبرز معروفه اللي كانت شماتو في شي اوتيس دو ليغ، وكان عجبها وعطاتها القرعه تقريبا خاويه باش تعاود تشريه. فهو هذا البنات طيف الحب، انا ملي شفتو عنده قلت غاديه نجربو. قلبتوا البنات في يوتيوب غادي نلقاو بزاف ديال اليوتيوبرز هادرين على هاد لو بارفان هذا. سورتو واحد يوتيوبرز معروفه كانت مسافره وشماتو في شي اوتيس دو ليغ عربيه، هكا من شي دوله عربيه، وكانت عطاتها القرعه باقي فيها ما فيهاش بزاف باش تعاود تشريه. فهو هذا البنات سميتو طيف الحب. راه زوين، في الاول كتجيكم الريحه شويه مجهده، مي كتقلال، يعني ما كتبقاش نفس الريحه. الريحه فيه زوينه، العود ومخلط مع لافاني. وراه فيه 100 ام ال، وهنا فيه 100 ام ال بلومبالاج ديالو، يعني انا اللي فتحته. هاد السيد كيمشي لدبي وكيجيب هكا الروايح، كيجيب بزاف ديال الحويجات. غادي نخلي لكم لو لين ديالي ديال فينتد، البنات اللي بغاو يتسجلوا هكا ويشوفوني شنو كنبيع، اولا حتى هما يبيعوا، لان كتبيعوا فاسيلمون في فينتد، ولا بيرسون اللي كتشري من عندكم هي اللي كتخلص لي فري دو بار. فوالا. دابا غادي نوض نقضي الشغل ديالي ونفطر، لان يلا الصباح دابا، باش في عشيه ان شاء الله نخرج نكمل التقضيه ديالي، وان شاء الله اكيد غادي نصور لكم هاد لو فلوغ.
فكنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، ما تنساونيش بلايك لايك لايك والبارطاج علاش لا، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.